لو عايز تزود من التحمل بتاعك وده هدفك في التمرين علشان ما يتقالش عليك يا بعيد. تعالى بقى اما اقول لك هتعمل ايه بالظبط. دايما خلي العدات بتاعتك تكون اقل حاجه من 12 او يعني بالكتير قوي 10 عدات، ومعاك لحد ال 20 عده، وبالكتير قوي 25 هيكون ده كويس جدا ليك. وارجوك طول ما هدفك التحمل انسى خالص موضوع الميكانيكال تنشن والاوزان التقيله، ونشيل الغرور بتاع الاوزان ده كده على جنب. النقطه اللي بعديها انك تقلل من فترات الراحه بتاعتك، يعني البدايه بتاعتك تكون من 60 ثانيه اللي هي الدقيقه ولحد دقيقه ونص، وممكن كمان تبتدي ب 30 ثانيه و45 ثانيه. ده بيتحدد على حسب كفاءه القلب بتاعتك وسنك وعمرك التدريبي عامل ازاي. واخيرا واهم حاجه انك تهتم بتمارين الكارديو واللي بترفع معاك من معدل اللياقه. وانا عارف انك سمعت في فيديوهات كتير جدا بيقول لك دايما اتمشى 10000 خطوه. انا مش مختلف مع الكلام دوت، بس ده بيندرج تحت نوع كارديو اسمه الليس لو انتنستي ستيدي ستيت، فده نوع ما عنديش فيه اي مشكله خالص، بس يفضل انك تنوع معاه مع نوع تاني اسمه الهيت هاي انتنستي انترفال تريننج، يعني الكارديو اللي بيكون بشده عاليه. وطبعا النوع ده مش بنصح بيه اي حد مريض ضغط او عنده مشاكل في القلب، لكن لو انت شخص سليم مفيش مانع طبعا انك تنوع في الاثنين. ومعرفش ليه بتوع الساينس بيز بيكرهوا الهيت كارديو، وخصوصا ان النوع ده من الكارديو انت بتعمله في وقت قصير وبيزود من ضخ الدم لجميع اجزاء جسمك بشكل انت مش متخيله، وكمان بيديلك تحفيز اكتر لهرمون التستوستيرون اللي هو اساسا انت محتاجه علشان خاطر الشده العاليه والاوزان التقيله اللي انت بتبقى عاوز تعملها. وده كان الفيديو ببساطه عن ازاي تزود التحمل بتاعك.